الخلاف بين عمرو دياب ودينا الشربيني موجود لغاية الوقت اللي انتوا بتشوفوا الفيديو ده. الاسباب اتقالت كتير، بس مصدر مقرب جدا ليهم قال ان السبب مش الغيرة ولا خلافات بين عمرو ودينا، وان السبب هو حمل دينا الشربيني. كل التفاصيل الخاصة من مصدر مقرب جدا هتعرفوها في الفيديو ده، فلو انتم مهتمين تعرفوا التفاصيل دي يلا نشوف مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهاردة هنتكلم عن دينا الشربيني وعمرو دياب والخلاف القائم بينهم والاخبار الاكيدة اللي هتسمعوها النهاردة ومش هتلاقوها غير هنا وبس في الترند العربي. قبل اي حاجة، لو انتوا اول مرة تتفرجوا عليا فمبسوطة جدا ان انتوا بتتابعوا الفيديو ده. بعد ما تخلصوا الفيديو لو عجبكم ما تنسوش تعملوا له لايك وتشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل الفيديوهات اللي بتنزل اول باول، لان اليوتيوب مش بيوصل لحد الفيديو من غير ما يبقى مفعل زر الجرس. الخلاف زي ما قلنا بين دينا وعمرو قائم ومحدش عارف السبب الاساسي، بس السبب الاكثر منطقيا بالنسبة لنا كلنا كجمهور هو حمل دينا الشربيني، واللي اكده مصدر مقرب جدا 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 من الهضبة، وقال ان فعلا سبب الخلاف هو الحمل، لان هما ما كانوش متفقين على ان يبقى فيه جواز رسمي ويبقى فيه حمل اساسا، وان مشكلة الهضبة كلها بتكون في رفض فكرة حمل دينا الشربيني. ايه اللي هيحصل وايه الكلام اللي بيتقال وليه لغاية دلوقتي مفيش اي حد سواء عمرو دياب او دينا الشربيني طلع رد وقال دي اشاعات او حقائق؟ كل ده هنعرفه مع بعض بالتفاصيل. عايزه اقول لكم ان المصدر المقرب لعمرو دياب ولدينا الشربيني قال ان رغبتها في الحمل مش هي المشكله في الحمل نفسه، وان عمرو دياب ما طلعش واتكلم عن دينا الشربيني بشكل واضح تماما غير مره واحده ولما وصفها فريق العمل. ودينا الشربيني في كل اللقاءات اللي فاتت ما قالتش ولو مره واحده ان هي متجوزه عمرو دياب. ايه بقى الحاجات اللي هتاكد الكلام دوت دلوقتي؟ الحاجات دي هتكون 3 اسباب. اول سبب ان دينا الشربيني حاليا بترفض الظهور نهائي في اي لقاءات او اي مناسبات عامة، وده طبعا هيكون بسبب بطنها الممتلئ. تاني سبب وهو عدم رد دينا الشربيني على فكرة حملها بالنفي او بالايجاب. وتالت سبب هو تأخر ظهور ألبوم عمرو دياب لغاية دلوقتي. تأكد الكلام ده كله برضو كانت مدلين مطر في اخر لقاء ليها قالت ان عمرو دياب لازم يقدم شوية تنازلات لدينا الشربيني، وان دينا الشربيني فعلا بتستحق ان هو يقدم لها التنازلات دي. ايه هي التنازلات اللي مدلين مطر اشارت ليها؟ فجرت مدلين مطر قضية ان الزوجة البريطانية من حقها ترفع على زوجها قضية وتطالبه بنص ثروته في حالة ان هو يتجوز جواز رسمي. وبعد الخبر اللي مدلين مطر قالته وبعد حمل دينا الشربيني وبعد الحاح ناس كتير في الوسط الفني وكلام كتير بيتقال، وبعد شهر كامل دينا منفصلة عن عمرو دياب وسايبة شقة الفور سيزون اللي هو بيسكن فيها، دلوقتي الكلام على ان عمرو دياب مفروض ان هو يتنازل عن نص ثروته اللي هي بتعدي 48 مليون دولار لمراته البريطانية علشان يقدر يتجوز دينا الشربيني رسمي ويعلن جوازهم ويتم تسجيل الطفل او الطفلة اللي هيجوا. لسه مش عارفين اي حاجة تانية غير الحاجات اللي انتوا سمعتوها دي. اللي جاي هيكون ايه؟ وهل عمرو دياب فعلا زي ما الناس بتقول هيضحي بنص ثروته علشان خاطر دينا الشربيني والطفل اللي مفروض هيجي للدنيا قريب؟ مش عارفين لسه ايه اللي هيحصل، هنتابع مع بعض وهنشوف الاحداث هتودينا لفين. ولغايه هنا الفيديو بتاعنا خلص. لو انتم مهتمين بالمحتوى بتاعنا الخاص بالترند العربي والاخبار الحصريه لكل الوطن العربي، هيشرفني ان انتم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل الفيديوهات اللي بنزلها اول باول، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو علشان يوصل لاكبر عدد من الناس. واشوفكم على خير في فيديو جديد وترند جديد هنا وبس في الترند العربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي.